حتى إلا خرج من الجسم لثواني كيقدر يبقى كيضرب. ولكن القلب ماشي غير آلة، راه مرتبط حتى بالمشاعر ديالنا. ملي كنفرحو كيضرب بسرعة، وملي كنخافو كيولي أسرع، وملي كنحزنو حتى الإيقاع ديالو كيتبدل. وهنا كيبان السر الكبير، العلاقة بين القلب والدماغ. رغم أن الدماغ هو القائد، ولكن القلب عنده تأثير قوي على الأحاسيس ديالنا. كاين حتى دراسات كتقول أن القلب كيرسل إشارات للدماغ وكيأثر على طريقة التفكير ديالنا. يعني القلب ماشي غير كيضخ الدم، راه كيلعب دور في الإحساس والقرارات. ولكن هاد العضو المهم كيتأثر بسهولة. التوتر، قلة النوم، والتغذية الخايبة كلها كتضعف القلب مع الوقت. وهذا علاش الحفاظ على صحة القلب ضروري بزاف. شوية حركة، أكل صحي، وقليل من التوتر يقدروا يفرقوا بزاف في حياتك. وفي الأخير، القلب ماشي غير عضو كينبض، راه هو المحرك الحقيقي للحياة. كل دقة ديالو هي فرصة جديدة تعيش وتكمل الرحلة.